الزول روتين femme kabyle à Paris. الزول ça va toujours toujours نموياش لا كان كيكشبا وتاع الدورة نكاديني دار على page من على chaîne من يوتيوب وفي عود سرس. J'espère ça va يتليض. الزول مرحبا تفقدي حقنا كثير عندي. ان شاء الله بخير وكيف بخير وكيف تسيم بخير وكيف تسيم. روتين femme kabyle à Paris. اش كدور يا خويا؟ اش اش ها توكلنا شوية هادي ويش ديفان voilà. تروح روتين ظلنا غادي نختار. Non ايه parce que والله عارف الشماعة انا غنستدوى بالك نعس بالك داك شميت كشي مع la vidéo نم والله عارف تاع الدورة وفي غتسيني نسرديني تنقالوت donc ناس بالك استوفايا parce que parce que parce que لا يقدر parce que أمال داي كاتي أمال داي كاتي خلاني مي شوية لي حالة ونك شوية dégoûtage والله العظيم الساقي dégoûté toute la journée. Est-ce que la grippe دي comme ça non je sais pas شغل hier كان J'ai fait des vidéos, mais j'ai pas le temps de faire le montage. Voilà, ذي الوقت toujours toujours الوقت مشادين هكا la question الوقت toujours تكسانا حتى كنقارن يعني كاسي اقسم بالله كلا شغل ماشي en forme كلا زريغاش que la grippe نا زريغاش ونا تحسو la fièvre نعم هكاكيا c'est pour ça ساكي شغل bloqué. روتين femme kabyle à Paris والله تخص كاتي يا قداي كاتي زعما ندير تفا va attendre كاتي obligé sinon sinon تسمر دي حالة سكاتي تبوجي شوية دي حالة مثلا ويا شي كي زعما كتكونتاكتي غير وكنا دايا ال live. اش كتسوجد روتين؟ اش كاد هكاضي ولكن اختي تخدمو. كاين غني عس la prochaine vidéo ان شاء الله. بالك بالك مفدي على رايب هزكا تخمر ثمثوت. donc la recette تايض la méthode تايض mais c'est la meilleure pour nous. Routine femme kabyle, je vais l'envoyer un message. Voilà هكاكي هكاكي تزهولي حالة السفنج. ايه كون ال week-end non هزكا هيا ساقي ساقي week-end غربي هنا aussi مقروط top. يا نرجو نرجو la vidéo اوي نعدو كجديد تمورث نوان ولكن نحفظ وثيد نسيي كل parce que حمية les surtout traditionnelles يا عمري حمية تسيا كلي recette بويضنين. Voilà كون week-end donc pour ça ديال ال week-end ديرها généralement يشوغاياكي كل مقروط السفنج خاطر ماني تميي la famille donc plusieurs recettes هادي تروحون على مخي وكل مرة سينا غاش هاد خدمة الحاجة sucré يعني tellement ذاكي دي تمورت غارنا غيا تملايين ماشي تصاي تنتريسينا في هاد حاجة sucré حاجة يعني تستملايين. J'ai partagé sur ma chaîne YouTube. صحيت صحيت روتين. Avis de recherche كاتي كتعطي نولوجيا غا bien نحوج عليك ويا واحد تزهد الحالة شو نحوج على ويا حاشا mais بصح كاتي واحد ستغيف 10 10 10 عباد. Oui كاتي كاتي دانولوجيا أصلا بلي كتكارير تفلي ماكني تخمر live ننقارو مرة يديني تما صريت مرة يدارو ستعرف مرة ستقبايت سخيرتي كل خيوطك. Donc وقاد دي تاينا كثورة وقاد ديالنا أنا كثورة ونديني غاية سيما نون هلو ثنعد les commentaires وكني هادي حوش يطلع ال live يعني تكيثا في ال pouce نيا وكني هادي يروح ال live كي من بعد و هدا ينويض ان شاء الله. Donc نعم تصلي recette دي رحنا على مخي mais حالة ذا تزوجدا mais normalement تخمر ني غادا تخمر فمثوت فينا sûr وذواليغ ان شاء الله ان شاء الله شغل خاطر des fois programmer ومن بعد في دقيقة تبدي رايك تفضي مانيك تشونجي رايك donc il vaut mieux تقرا على مي تسرسخ سرسخ تيت Oui, c'est bien pour le ramadan. Justement, justement, يا خصي ثورة دم تبريباري كل recettes ني أنا رمضان خاطر ما ديال رمضان شغل سياحة قضاء ياك les recettes تبغي إيه أنا خير هذه هذه سا à l'avance إوا كيني وين يبغى نحتي ديسيي ما تعجبها تيستخدم كان ديال رمضان ومستعجبة لها هذه بدي la recette نظام mais on garantit بلي la recette كي تمثو تداوي فيك الباقي pour moi c'est la meilleure parce que سياد plusieurs إيها تاكل تقرا شمست mais ثاقي وندينا وفرح تسهي ماضي ماضي يخدمها إيه أنا شكيت. Oui c'est vrai voilà خاطر ما إلا كرا ديال رمضان خاطر ما إلا كرا ديال رمضان كان هاد les recettes donc دينا obligé تيتسبون ومن بعد مد في غالا دينا خسرون دي l'affaire mais بصح ما يتيتسبض كثورة à partir سين avant رمضان دينا هاد زرنا شاسبون ومن بعد ديال رمضان صافي سوجد déjà les recettes à l'avance. بزاف خار أزولا كولا ça va ça va الحمد لله سواي في اللون يا سي مينم مرحبا يا سمي اللي استدرتي وتجارتي. Routine femme kabyle à Paris j'adore tes vidéos ta vidéo اغرم الحوال top. oui même الفنين تزريض كيس الفنا عاش كيت لازم هذا صارنو دوك plusieurs يعني عطس الحشاوش ماشي حاجة نمشيو ندير دي la vidéo ماشي حاجة الحشاوش ني يساريغ كان donc تزمرم سالمين وني هو المهم تلاحن bien. انا مفقرة routine femme kabyle à Paris الزلاويزة على زد الصيام routine femme kabyle à Paris بزاف بخير الحمد لله الحمد لله زوينة يا خير الحمد لله كم يسلم بخير. donc مازالت نخدمو تخدم avant رمضان نمشيو ندير غطس même les desserts ني يكون رمضان شوي les flans mais بصح هاد الديكور انا سون سون la décoration كيهان هكا قد نفكك شوية les idées رمضان ان شاء الله ان شاء الله غادي يفوك بخير. oui c'est vrai en France y a pas tout صح في فرنسا خص خص شغل الحشاوش كوني داك روح سجار دا حشد تفهم غير تحشد نعم ذي سواق كسكي دي غافلة وانتي كلتاكيا غارنا غير دوغا مي فاكني وغاد وفيغ فيغو هشكيت داير ذي خيا غارنا وتتفضل كني تفضل مشطوح mais وفيغ تشكيت mais مريحة يتسرح c'est pour ça يفيد بوا كاتي تنتسد كاتي دوكان الحمد لله ويزا عشان هي كاتي يا سيما مرحبا يسم وفي غام كاك من contacter شكاغا من روتين يا سيما ينم هنسقبا سيما routine femme kabyle oui c'est vrai voilà هرز دازول هرز دازول هم داكلتي كولا يدعوي هذا رفحة l'examen ce mercredi زعما تاسو كاكا وكذا خاص وكذا دنتسالو يارا وكذا قد يتسجل سي الطاقة كيكون دي ستة يدوان أسن دايو كويزا إن شاء الله وكي صغوري إن شاء الله يا ربي يا أداوي l'examen إن شاء الله توضوك سنده تمنى إن شاء الله ينوك يروح يوي أينوك يلندي المخي ما توض غرس إن شاء الله voilà كنت قادي لندا بالعام تزدوك إويزا روتين ياه روتين تفكي دليك كولا فكي غزد ايان اش كنخدمها اش كنخدم كولا ايان ساقيه هي انا لقيها ويزا هنتشقاه من تذايا من كاتي يعني كاتي ساعة ويهان ثانية ان شاء الله دعوة مقبولة كي نقارن routine femme kabyle à Paris ça va كاتي عشان هم دار سميس ويزا ان شاء الله ويزا هنا بقاوتك ان شاء الله. واه تلفيستا كاتي سقات قالي كاري روتين اش كتحوج دي فرنسا يعني صحيت عزيز voilà هاني تقار صحيت ويزا الحمد لله كولا زعفا غير غار فلي زعفا اش كنخدم مع كاتي ولا سوا سوا الخير هضره في الليل سقارا كي كنتشكي راه كي من زعفا ناخذ زعفا mais تخمع la vidéo ني 25 minutes وزمير تنزهر دي بما لا فواقيه. C'est moi, je demande l'excuse. Aïra. Pourquoi, Cathy? Peut-être mon commentaire t'a pas plu. Non, au contraire. إيماني زرم دينا إيماني لنفتي من صغر اختيد. Non, ناس ناس تخمي دا commentaire والله العظيم. Au contraire. أو ندينا يوث الحاجة مكيان كيني ياك les commentaires تاكسبتيغ أما يها ما ديري. mais كميني non contraire c'est des conseils لي تاكض تابونضيت تاكض والله العظيم. أما المنتدى كيني ناقا زغا بلي كياق تبارطاجي واحد deux نا trois mais كمي غالا اشحال راه les vidéos partager غالا ثميضيد beaucoup de choses ديني contraire ومداري غالا peut-être خاطر ماشي داري غا parce que يجي فالانا خاطر peut-être ما يداري غا سيك ديال المسلوفاتنا ذايا كيتينا تاكسبتي ياك les commentaires هيك نلان روتين القهوة و الكرواسون. Moi moi je prends mon goûter. علاش كاع تطلع روتين تسفنج تواقية خاطر كي السفنج نعلى خفاف. Moi aussi, أثاني هي دليكا. Moi aussi, des fois, je partage pas mes vidéos. أي غار تعرف دوك في الفيلم يضيتو بعد تبارطاجي دار. Non, juste un point de vue que je t'ai donné. Je croyais. خاطر. Non, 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 non. Jamais. Contraire والله العظيم إيماني هي دغريغ الثانية اللي هاتد السمحاس إيماني سنيغ داير ثلاث غير مشهور داكي كاتيز دنيا داير خاطر نزهيد السنيا تزرا بلي انت نيغ كاتي تزرا donc مديني والله العظيم non contraire كيميني شحال هي كتخدمض تزريض اش يدنيا تزريض بلي ليني يهان quoi non يسير في contraire. نكون نتقلب واغي حفظا parce que كي مدني déjà déjà ندير ال domaine donc كنتقلب وكاد يسنن déjà اثان كيميني هو تنحس دارا شغل ثوايا ضيا بالك خماض الحاجة اثان ثني ضيد تساوي ضيد mais ويا jamais يديني contraire. Routine les cœurs Cathy je lui dis à Lodji et imagine défendu. Il m'a dit que là peut-être il est occupé ou d'autres. C'est pour ça il t'a pas répondu. خاطي والله العظيم بالك مشي كمدني والله العظيم الساكينة قايمة من ال live قلت تخدم غير كاتي زرير شغل طفيت ويا تصمات سكيض اللي ها يديكم ça déjà غرومني سدرا يسخم على المونتاج سدرا اساكي كرا دو دكر غير en forme قيجي اخدم غا شما يخ كان شغل تا وياها سماطه يطفنا وزايغه. ثقلت مشاديني ثقلت تحيفوغ c'est la chaleur ثقلت تصموضي تصموضي زعما زعما غادي imaginer كي تصموضي كي glacial c'est pour ça نجيغ كلشي الساكينة سميت قيمة كاكينة سدخما شوية ال live وكني هاد الزهور إيمانيو روتين ها هو تمصاروت لي كيغ كنت كاتي بشفا عليك عمري صحيت صحيت اسمي ما كاتي صحيت ويزا فخار تقارن كيني راح تغرو ما قران كذ لاتاي بصحتك كي دايره ما قران الحيطه كذ لاتاي بصحتك ويزا كاتي لوجي قالت لي حبيت كولا وما تزعفيش عليه يا انايا ما كاتي وخيا كاتي يا راه غا معروف مو يدني فلوجي تا مصريت ناغ كلاخي زعما تكلا فوسا فلوجي زيد بليك ثيابي ابري واه لوجي لوجي تا مصريت واه تقبايت واه تهدر تعرف. روتين برك هذيك غيرتيني راك نقارن إيه تغزيلو. كانت لوجي خدامة تدخل غير مع العشية dommage والله العظيم اش كي تلوجي ماني غام يا ما بتسلم فلس ما تسلم فيلم كولا إذا فخار شافو عينه ما تعزز والله والله فهم غاشي يوغ هذا نسلكو في ثوية يعني هي هي غير جارة ثوية كان ثوية نسيت كاش سي با هذه نيغسي عاوزني تعاوز راك تقروني نمي هي تفضي فوق ذيك روحي لاشين تاعها لوجي مصرية 100%. والله هاك شما غار غورس ابونير اكتيفي لا كلوش خاطر شغل اش مديني كشما هكذا نزها غورات شغل مدي متقرا قي سا va pas. روتين femme kabyle à Paris moi le café. إيه بصحتك نكون وراد وراد سواني الكافي ني لاتاي مازال شويه. هي قد تقفي تفتسيني تبان رقيق نا روتين تسير واش تبقى كاتي تبقى بصحتك شربي قهوة مع المسمن تسمان وتولي كي البقرة. اوا يا روتين سلطة تبان تبان تفتسيني سكتي رقاقين. زريط مديني غا كاتيك شمع لي فيديو نستي مزورة مي ولا تهدر راه شغل la musique كان ناس دوايا إيماني الفضول اللي كنقارن كشما ناس دوايا ما تمصريت نا لي كاتي وبعد تي مزوراني كان مي ويا la musique حبسه ناس بري كشما صباط كاع نكسر ديك ستي ساعات ديك دوايا غاش تخدم تهدر كان المصرية باف مدينة شميش شميش كما كنا يتقرا الزول يقول با تهدر الفرنسي parce que مصريين ثارو نسن فرواسي كنقارن ماشي كانت كاسيا c'est pour ça يسكشم الشكاكوزس. لا لا الاولى كامل وين تهدر les recettes تاع الماكله voilà خاطر كي نقول انا نداك الشماغ الشماغ كان ويا غنداك ني الدم يواقيا مشى تنقص les vidéos امشي كلها اني خفاضنين وقيا بيتزا mais la musique كان دغا فغات ناس ومن بعد كشما تساعد les vidéos ني لا لا تتعلم قلت لك تعلمت كلمات قبيليه إيه تحرش طولها تحرش parce que هنا تيد سوا سوا تعلمت ماشي تتعلم العين تحفظ هنا تينا حتى ريفاز عندها تكاروتين راح تحفظ روتين. ليه تحب القبيلية ايه bien والله ريها نكون درسين هضرت ما صارت الزمان مي ما كان دارنا كان les films كان تركي وخا شويه مصريين sinon وذ قبريد مصريين نهضر روتين je suis là ني غا حتى تستفارا بصحتك. كاتي خايفة تتبعني أم وعلي وتخطفني منا. اي غير خمداني ال live ام وعلي ام وعلي كتشميت ما تخم ال live اتاني هبطد ام وعلي انت هنا ثافا بوش تفض اي كاتي ها هو pas normal كميليا مش كتبث ام وعلي. الزول الزول حكي بكريت كاتي يا سيما والله العظيم الواحد سكاتي يجي كاتي كولي روتين عمري العبوطة. اي والله هاج ما تقبوش طاح سميتو روتين حتى نصا والي. توهم ضاني مش كتكشم ام والي. مش بنتي ديبوين. اي اي تقال ام والي كاتي دير داك الجو تهكاو داكوز اسكو تقام دير مثلا غارون عند الدار ذاك قجون دينا كان قجون يقدر في الضاكوز هي تهكاو باش توصل. كاتي ها هو تصور الفرهاد. وقلت وقيتي بوكا أختي فرون. استغفر الله. الله تصف لما ام واليا انا وقعتك عزوله ام واليا. لا لا ام علي هي لويز المعبر. خاطر كم تجمع غي والي تنسيتي مهي ام والي تنغورم. هاد هكذا خاتمتي انا شحالة للديامو. لا ام والي للديامو غادا غض غضية وصفة ام والي ازول في لاكوت هاك تقاك ام والي ازول في لاكوت امتزدوكا ولا ام والي هذه نغس نمتوك ام والي. ابن خدم شي la pub ام والي خاص تخص la pub ام والي في la chaîne YouTube عندها سميت ام والي. cliquer متا فوق فضانا كينس bleu كنت directement directement la chaîne voilà. وصفات ام والي ثنمير عزيزت ام والي الزول ارويت هاني هي ست مغارتي. ماشي تقارض تلاح مغارتي مذاق روتين فام كابي تصع. كاتي والله جاني احساس قوي بلي راهي مورايا. سبحان الله اقسم بالله تزريض والله العظيم choquée. juste غير ام والي صبت دوالني والي commentaire وفيرتيد. وفيرت ام والي كي سوا ام والي راك حسنيس نا كيمينيا مقيم تيارا كنت ام والي تصفى انا تصفى فلان واش من ورا يا سيما يا سيما l'équipe l'équipe كي هبال والله العظيم l'équipe لاهية. راك تقرا انا متسي نورا واشم الزول راك تقرا كول راك تقرا شكي كنت. بس routine femme kabyle j'ai abonné ça fait longtemps ام والي. مثلا ام والي هي abonnée غورم سميتو routine femme kabyle بالي même ثاقي والله العظيم تقشيش هي روتين اي غارة خطر même انت ثاكاكي تعاون هكا يعني انت معاونوك كير انا voilà يعني شكيت simple تحمي les gens simples. وصفات ام وعلم تقار دي سناف اثاني مو نمشي نقرا ميوفان ولاون ميوفامت. وهذه باينه هي مكتوبيه فاني هي. كاتي نورا bisous ام تقرا نورا bisous رزد رزدي كاتي سيام. انا عاش كي كنت انا كما وني وذتلو تسي كاتي دينا. والي إيه je t'aime. هاثاني هي واشي من نورا اخير انا كنت قاروك متقرا سميم يا وي متقرا كاتي خير. وصفات ام علي merci ma chérie. هاثاني يقعد شي غير هاكا لي كيريا كنت ربما في قراين كنت روتين روتين femme kabyle à Paris. انا ثقيت بزاف تحت تفضل ودارود بركة صفلتا ويزا فخاج يا abonné موالي هذه ليست دارتي ما يقتبوني ضغوص يقا مكاديني ضيق كل يوم تتساون تايا surtout كاع تاع كي صحاب الدار يق قد تساوم في كذا مشهور اتفرح ميس تعقي مشهور تقول فوايا لا تصح. كاتي ويزا ma chère ça va ثاني هي نورا واشي ما تصح. l'Oranaise السلام عليكم. وعليكم السلام. ما تعرف تمديني مرحبا بك مع الجماعة اللي راهي دايرة حالة بالضحك فهمتيني غياسية ما ينام مرحبا يسم. وصفات أم والي ثاني ميرتا ويزا ça va voilà مدار ويزا مديني ما ça va كاتي دينا روتين روتين مازال تفض استوفالة. كاتي دينا l'Oranaise ثاني l'Oranaise عسلامة. سميس راهي تقول لك راهي تقول لك كاتي يا l'Oranaise راهي تقول لك عسلامة. ويزا فخار oui ثاني هي استكالا فوس ويزا في سيست دارتيس ويزا ذاين كم تقلب ثغار ناغ شيطان وين شيطان هو يتوغا يصيو عند دبا les abonnés ها نورا اداوي غنفس اداوي غتفوايا دانو في مدو كاروج. l'Oranaise راكم قبايل كامل هنا راهم كامل قبايليات mais بصح مرحبا بك معنا ما نخدموش برك مع القبايل نخدمو الكامل نقلب عثارة كاتي الكامل كيفاش نقول الكامل الدول العربية الفرنسية كلش كلشي دا. كاتي دينا والله نحب ام وعلي يرنو مليح بصح ام وعلي معلم كولها لي سخاي donc تيها نا ام وعلي سكدفع هيا نهضر sérieux والله العظيم ام وعلي مليحة ورزينة وقناتها ما شاء الله voilà اقيا ذاكية صحيتا ويزا صحيتا تصطس. كاتي دينا ويزا اثريه عرس دوايا ويزا عم تقروي. ويزا فخار. صباح الحمد لله. l'Oranaise مرحبا والله مرحبا بك اختي. ما كيفاش نقول ثقيفة تسمحي لي ما رانيش نبلعط ولا كيفاش يقولوا بصح العربية كي نهضرها تمتم تلف لي voilà لازم نخمم باش نهضر. كاتي كاتي ام والي هاني ذاكم المكتوبي يستحق شكيكم routine femme kabyle à Paris مرحبا. وصفات ام علي هاك محمل الخيرة كاتي ثويا ثويا تسنيكم دقيقة تحميكم أنا ما تحمي بعض كاتي سيك يشمو يتداين c'est bon. l'Oranaise روتين مرحبا أرز دوايا روتين. ويزا فخار إيفو حكيمة مثلا هي routine femme kabyle à Paris أكاتي السوي موكي كاتي وقيل اسمه ثوري كان هكا l'Oranaise كامل الولايات شكرا انقذتي الموقف كنقارن والله العظيم تتلف لي بالعربية نعرف نهدر mais بصح في مخي ما نعرفش ما نسلكش روحي كي نهدر direct لازم نخمم باش نجاوب. كاتي دينا l'Oranaise عندي حباباتي وهرانيات راهي تجاوبك l'Oranaise. وصفات ام علي ويذ الصح اظن خصها غير كاتي روتين اشو علاش ما تهدروش العربية؟ ماشي ما نهدروش العربية، نقراو في l'école بالعربية، mais بصح كل ولاية عندها العربية تاعها. وبعد كي نروح نهضر يتخلطوا لي كامل اللهجات هذوك، ومن بعد ما نلقاش واش نقول. كيفاش نقول لك، نتوما في وهران بالك الا كنتي وهرانيه اللهجة تاعكم مخالفة تاع العاصمة، مخالفة على تاع عنابه. donc كي نهضروا نخلطوا كلش ويخرج حاجة اخرى. وعندنا حنايا القبايل كي نهضروا العربية عندنا واحد l'accent ما شاء الله. ماشي ما خاطرش ما نحبوش العرب ولا ما نحبوش نهضروا العربية، انا بصفتي انا نلقى صعوبات، voilà هذا ما كان. بصح نحبكم، نحب كامل. راني نتقلب على الهضرة. voilà ان شاء الله هاد ال message يوصل. بصح كولا نسيتي بلي ام وليد تحبني انا، هيا ام وليد بويك مذاين والله ارض الصح. voilà كاتي الله يسلمك، راني هنا كولا نهدر كل اللغات. سلكيني تجي ضيس قوقيوة. لا ام علي حبيت تحمليني انتي، الخير يكون بعد الخطوبة. c'est bien كاتي، برافو. ساغا المخي كل عندك مخ. واش عندي تشكشوكة؟ عندي مخ ويخمم، والله العظيم شكيك يخمم bien. d'ailleurs كي ديرت ال live خمم عليك directement. وصفات ام علي ويزا فخار حكيمة مرا ونص، 25 و26 غا 25 و27 بصح تمطت العالية تحرشت ويا ناس للشهر ما وتفرارة طيسو غارف عليك نقارن les vidéos ناس انا انا تسنى خالتي سعدية للشام إنا مثل كان الصح. داير ما تخدم كني السنية ينس بيا العفوية ينس انا تسل الشام مي كنت تحرشت ذعني ما شاء الله. الخوا يدفع لا ام على غروني دفع. لغة بلا مزية عمري مرحبا بك. انا تفرجت فيديوهات ديالك طيبين ما شاء الله عليك. شكرا شكرا حبيبتي. mais بصح سمحولي كي ما نهضرش العربية، والله العظيم سيت في les vidéos اللي فاتو هضرت شوية بالعربية، mais بصح لقيت روحي نحوس على الكلمات وما نلقاش. donc ما حبيتش برك كيفاش يقولوا، ما حبيتش نخلط برك، c'est pour ça نحيت العربية ونكتب المقادير بالعربية. كاتي وهرانيه عندي احساس نعرفك بصح ما على باليش. بالك والله لا عندي احساسك صار sixième sens. d'ailleurs انا سوي ضي ام والي بضد لا كل لا كل قصدي مخ بالي ولا عربي ولا مصري. العربي نسلكها بصح المصري هردتها كيفاش يقولوا هردات. ورزيغ مصري تهضر ورزيغ تعرف. je mange beaucoup كاتي هو ديفان في la routine. برك المكيو غيدغرنا. لوغانيز كاتي واه تعرفيني، فرحت كي شتك راكي بخير، تقلقت حسبت راكي مريضة بصح راكي costaud، طمنت عليك سلام. ثاني هي متقار تعرفيني. je mange je mange طاوة مقروط. طاوة مقروط مقروط انتي مشطاح normal. كولا الله يرحم اللي خلقك وخلقني. صافي ولكن ما تفهم التقبيلية لهجة ضيس قوقيوة مزي غاد نتقاص تعرف روتين تصح تجي ضي كلشي تكس خاربي تعرف كمية تقبيل كيما تفهم التقبيل. ذاين كمية الطب. لا ورفي غالا خطير والله حرش ما شاء الله. داير تريت مزوار تاع ال domaine ما شاء الله ما شاء الله. كولا قلت لك احساسي ما يخيبنيش والله. كيميني top du top، كيميني سا sixième sens. الغوري تفوض. روتين انتو غايد عند سليكير تو غايد اون فورس. كولا انا عربية ونهضر القبايلية وخليتيني نهردها بالعربية. وعلاش؟ مليح والله مليح. ويزا هيا هيا روتين هاني هنتصدم غوم سي طوروثن. هكاتي هيا واش تروية عجبتني كي كنتي تقوقت. جوستومون تجي غير يسقوقوها الكل. هي لا تتقلبها باش هي تفهمو كيما تفهم ديجا على لافونس، تفهم ديجا شو مدنا في القبايل. تجي غير تقوقي تعرف هي نادينا كوا تقبايل تفهم خير تعرف من تهضر. روتين جو تيمي هي ايه الوهرانية. يا الوهرانية واش درتي فيا؟ ما درتي في كولا والله الوهمة. ويزفقة هيا الكمينية ايش كيكل الصراحة راحة. صحيت ها كولا ديجا حرف القاف عندك بزاف ما تستعمليش. هاي غاس خباطس حرف القاف والله ما زاغا شو الدنيا. دير مذاق تقليبه طارف زاغا شو الدنيا سانسيرمون. Routine femme kabyle à Paris, non, je suis d'accouchant. غار اي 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 صافي ماشي دا طورو d'accouchant. اخي طورو حلال لان غار بوين وحضيا غار ساكوشون. جي مونجي طرو مقروط. كنت هي تسفنجتي نزبع فقا في ثاه مقروط تستغى مربع وانت وزفخا تصا. ها استعمل القاف مي تقلبطي ها قريب. اي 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 الله يا ربي. ظن غادي اني اخي قلت عندنا بوي دلوجيا تما صارت قلت كي بوي كمي تيميني تعرفت باش يمكن هذه ثروي مثل كي صارت هي كنت عرفت شويه كان روتين حتى صح كولا والله صحاباتي كامل مهابل. رانا كامل مهابل ماشي شو سوا ماشي سوا صحاباتك كامل رانا مهابل. حتى غايد ام واليا حتى الصح روتين toi la vache qui rit qui mange. انا حتت مزيان حتت. والله انا جيت وحدي والله ما جابني. مرحبا بك حبيبتي. انا نقصرو، انا قاعدين نقصرو خطا الخطره اللي فاتت ما على باليش هذو غير غفاره ترجو. فكرتني يا دختا بيسك تريد تصاف تقيد ديما ستارف. فكرتني يا دنت بوي دلوجي تما صريت ومن بعد سقوقي واسط ما صريت تورا كميني وفيق كمي تعرف دونك غير سقوقي واسط تعرف. ومن بعد تقار كامل صحاباتي مهابل على بها خممت بلي تينا فيك ميدي بوينت كاتي. روتين تصا ثاني هي كيما كنت ام والي دينا كاتي عنتو غير ثرفي ضاينا كاتي وكيك مسترفن والله علاش كيك ما كاتي ثاني هم فقراش كيك ما كنتشكى ما كنشكى ما تيسليل فاس نبدي واقية تمغارت. هضري قبايلية الله يرحم اللي خنق. كيميني ما تكتبليش بالعربية غير هي اروي تصرامي ثي كني متسرا غير ستعرف غير يخسر البروغرام المخي ما هو يختارف اوتوماتيكمون تزضب على ستعرف تفهم ضيع. مي ما هي تقرا هكا كون فرونسي ومن بعد تسافر تخمم بليك يقيد ريبوندير ستقبايل. مي كميني يتكتشم ستعرف من بعد تقلب على الهضور ستعرف. كاتي دينا ام علي ربي يحفظك ديما ليا اثاس نجرجر. اي والله هانو يزدوي ضما كي ها انا خاطيني رومية. اوكي دايم بروغرامي ديال المخ تريبوندي قبايل. روتين تصا ذكولا تحضر روتين، ذكولا تحضر روتين، ذكولا تحضر خالتي. اي والله ذكولا تحضر هاني هنتقرا ام علي نعم اوك مشكارنا تيسلي تقار كاتي ذكولا تحضر روتين. تبقى صحي تحبو كاتي. هكذا ام علي تعلمي معايا شويه الحب. ثاني هي عم تصربو ثلصا كاتي راك مسفانسك باتيمو. لا كولا دخلت غير باش نشوف وحده كنت مقلقه عليها وخلاص اليوم الدوم قوستو سلام. انو شي طاح حتى حلات القدا تروح هانو شي طاح هانو نا جيتي تسد تويض هندا نفدي خطار تسد تويض كاتي كاتي ويش نوس نحميارة كاتي تدخل القلب بسرعة كنقارن. وصفات موالية تصلصة كاتي ما شاء الله عليها. القلوب عالم بها غير ربي. كيف كيفو كاتي رانا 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 نخبيو بالضحكة سطلصة كانت جارة مش متفهمة. لا يعلم في القلوب إلا الله. ولا واشي منورة يا سيما غادي ناض الشيطان وراك شمدير موفمون تاع طلصة كذا كذا كاتي ورباتي كنقارن كذا روتين تن ام والي بوغ دوك المشاهير. ام والي مشهورة تتمثيل هذاك المشهورة ام والي وكاتي ذا المشهورة روتين مشهورة. وصفات ام علي اي نورة انت نورة نورة ياكي واشي عقلي دا تسمح حصل كان سي طاق تسقط كان سي طاق تخدم اكلافيا كنا تصل بيا. كاتي دينا oui ah oui c'est moi le cœur de l'océan de Titanic. مقار تساوي كل هموم. oui سناخ انا هاك تقار سناخ. داير ام والي خويا la chaîne بارطاجي كيم partout صوصي كيما على استراليا ام والي فرح غير بو في خالتي وين في راسي غتسن خالتي دي يوتيوب اقسم بالله كم صوصي partout بارتا تفاك انا clavier تفاك الميسنجر طك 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 les amis ليك يلا وقف فيوك سوق اسمو في خالتي تمزوالوت دي يوتيوب بين فرحة اسقال خالتي مشيت خالتي والله سبحان الله. تو كنتو لا tu restes toujours à Kati باي. نورا نورا فس نورا فسنث عاوه تستحى كولا اور تستحى والله ما تستحي سناخت مليح. نورا نورا صديقتي انا نغت صديقة ينو ال groupe صديقتي وجارتي. إناس كم يسنض إناس قيم أتنصاد قيمة تنصد الوغانيز نتقار أم والي سكد الفيديو من سي سكد الشيف كولا الشيف أم والي شيف روتينا ديسبون. كاتي دينا ah tu restes là avec moi ماشي وي صح ذكم يدينا نفلاس لا بريف ام والي والله كنمشي كاع غالا زعما رديني اشحال لافال وين دمو كاع. توكا سينا ام والي تينا ناس خايف فرحة فرحة صاير في يوتيوب. ماشي منورة تنصف اللي روتين femme kabyle à Paris. كولا قلت لك déjà كي تحبي ديري live ديري اشهار في المنتدى. ايه راسي خشين والله العظيم قيامي تصب كانت تصب ضعيفة اللي لك شمعت تستوية ثواقيها صباح هي. قلت لك دخلت par hasard، اقسم بالله هاديك الشمعة par hasard parce que اونوي غاد خمار live tellement ساعة ثاوية انا كي حيفا وكيمانيو ها بغات كميني l'angoisse ينم اشتقت تقصر يذم ظنا هاني كسي كسي ياكو والله تسوق وتسوق خديم غادي المنتدى ثورا partager Messenger partager mais المنتدى non. routine femme kabyle à Paris moi lundi live ان شاء الله ان شاء الله كمني كتميت بلا تخمض ال live si ما كانوا طفل على portable ذو مثوني sinon يكتميد demain vidéo ان شاء الله ان شاء الله بقوة كنلقى نروحو en force. كاتي دينا ام علي واش هو المنيو ام علي وحال الطلع في ما سوق تنسيتي ما تشريط. كاتي دينا والله je me demande comment tu m'as trouvé par hasard. ثورا ديك التمزوار شفي روتينك موفي يا خكا نقصرد شويه باتك شمدوري اساكو زري غار اساكي شبيها بو روتيني مني كان message والله. ام والي ام والي والله اساكي مس ماسي داون اكود ماسي فاون اكود لوفيان تشبحات ها مقياش مدس متقال فاون اكود لوفيان تشبحات كاين سبع دار مقوي معنا الروز اللي كان يدي قيمة مقيمة تشوب في فانت روتين نروحو كاع روتين وقيا نصدم. كولا لازم قبل رمضان ان شاء الله تكملي السوايع ان شاء الله يا ربي يدي قيمة راه واطسي طاح كان كاع ان شاء الله ان شاء الله يا ربي ما دوان غافي غافي دوسي بعون درتي ثاوية النيرلندا سي بعون كذا ام تقاسي خماض ما سي انا كوز لوفيان تشبحات voilà même كيما ساكي ام والو تصاوص la vidéo ويا غالا. Aujourd'hui le riz avec les crevettes. غنصدمك عرفتي في انا نحمي غير les crevettes jamais تشخت routine femme kabyle à Paris crevettes riz macédoine. Regarde tout ça. Non, là, le message n'est pas et pas pour toi. عين أي ميني زرير نساميض والله macédoine كي الداء يفاول يعني تمشى بينا يك يفاول يفاول la macédoine تمشى بينا voilà كيف كيف انت كي وين كي دي يتخمر الفطور donc ما راح تصص خافغي غير حمد ثاني يسبد اللوفيان تشبحات اي والله هذا اللي جواز او اللوفيان chinois eh bien بصحتك روتين باغي كمدي بيريون. نحب حاجة سخونة. انا متقافغي غير الحمان سرسخ سرس سرسغ لينا هي ديك شي مالة والله يا عظيم يكتبي d'habitude ديك تشميت هي انا اسمع يويا خاطيض تروحو غير تروحو direct ميسيسقانا la vidéo كتشمع على الغورو voilà. وحيه غير ام والد تشض اللوفيان parce que دايني حماني تبغيض نكوني ذاك رفاف donc ضاروز ويسار صغير. اي والله لو كان العشية تدخل قلب كاتي لوجي أكولا. لو كان العشية تدخل قلب كاتي لوجي. العشية العشية بالك بالك ندير live العشية باش نكمل السوايع vite fait، خاطر مازالنيش ما بقاليش بزاف. ان شاء الله العشية بالك الا كتب كيفاش يقوم يكتب. La vidéo donc تبقى la vidéo donc ماك فوا كتروح توايا كاتي j'ai le côlon كيرا مي مي يثعبط طيب je suis triste هي صافي. شكون يعجبنا شكون يعجب ديال المنيو كيما بوان نبدا نصبر حاجة rapide تاكل كيما كنت لي الشاف. نبدا نقيو كي تبو في التيكين تبي في التيكين. نبدا نرنو تلي فريتين ما هنقيا دي بطاطا سي تمورث مفخمة البطاطا تمورث اشو نيض نعمل نرنو ثينا تداوي la macédoine نينز واش منو غاش كاع ديه OK نشكا Messenger هاد partager ما الا كرا خدمة غا من partager يعني من شكا غا message يقيد دار ولكن خطر وكذا تتويض أرواح هم تخدم غاشو يتحمل راه ثاني هم نقاركم نخدمو كاش تبغي. bon courage كاتي الشاف عام ان شاء الله تحيو نورا هدا الساق غورم ذا شو يدعلض يدعلض حقا كيميني تبجاويت بالك la soupe نورا مثقار هاني فروح دغورم كنتو تيعجبها واش نسبو مثقار ذا شو تسبو نورا OK OK. C'est bien la soupe avec la salade. ثاني هي أمسقا نورا الطعام سيفاون اخا كاع سيدي فافن يفاون يفاون normalement تفضل ال clavier كمي خذان. non j'aime bien manger surtout les surtout كليفات بصح دغا فين القوت اللي فات شحال بنين يسهل goût spécial وحدس déjà الريحة سين بايد تشد الترويضة خلي كما قيمة تشوف نورا ثاني صغير ال clavier أم كيميني هاد السبوط قث مغراو إيه تسبو ميس نعرف كيما ما تسب كيما تسبو مغاربون تسبو خميس. نبدا هزار زماري صندوقي كمل الملك بالك كنقارن كل شيء ممكن. حلي لاكولا البنة كامل في الماكلة تاع العرس والله سايوت البنة اشكيت ما تسواهم ضيغار صفت ام علي تنصى. ثاني عرفتينا هي شمت ليك c'est quoi le menu إيه شي نورا نورا مثقا سكسو سيفاون طعام سيفاون مقاي تقرا روح على السلامة. عجيت مدير ونم دقرزيون commentaire راه تسيرو. نفقع pour qui les carotines إكملي. أتزاد كفا تسوق في دغرا ياك ياك لوغانيز كفا تلصق بيا خاطر ماشي ثقيلين بعدا. حوج على الماكلة كولا واقيلا انتي دبدوبة بحالي. ماشي كانت ماشي غير دبدوبة ديناصور. كيف قناة الأكلة كيف في قناة الماكية c'est normal نهضرو على الماكلة. وي الله يتصنصن أنا كامل ولينا دبدوبات mais تخمض الحاجة تقوتي دفري ماني كيف تشوفو ضو فوق الظهر. حاشا روتينك وهي تقبل تقتلني هي ونورا ياك نورا كنا بديتي تقول تقبل. روتين moi j'ai هي كسكس. routine femme kabyle Paris pour toi ma chérie. نفقاري كمينو من نشجع عليك. كاتي نورا هي البن نا ولاش surtout avec le beurre de la vache. عم دار نورا. ها شفتي ديكولا حسيت بك. ماشي دبدوبة بزاف لا لا la caméra صدق شي طيبين la caméra كاين la caméra خاطر بصح دبدوبة شوية ماشي بزاف normal مرا مرا mais ماشي نص ونص مرا. اكذ اكذ ناك اكذ كيم voilà في الطافل نغفيد نغفيد زريع رتينا تص. وعلاش ولاش نفقر وياش نبقى تضيفها ولا تكرر. كتدينا كولا ديناصور. لا لا والله ما ديناصور ما تفقع. شوية شوية بين وبين. الحو على مرا ونص تلاقي مرا ومن بعد ذا شي طاح النفس نظن ذا نو نشوف شي غير مرا ونص. مثقال إلا كان اللبن مثقال ويا شو ذي تفونست نا كاتي. روتين I love you بزاف. تكي تكي 14 فيفري يسرح في التوري لي كوراه ايام ثاه. routine femme kabyle Paris pour toi pour toi كولا. روتين تشقع ضد اشحال لي كان كل خضايد ثيا لي كان كل اي والله. كولا كاميرا. ربنا فات فات معايا وانا الاخضر. ما صبوش معاك على المباشر. كيما ما صبوش voilà. routine femme kabyle Paris. merci يا كاتي صحيتك كاتي ران صحيت روتين اقسم بالله نقصر برك. انا حبينا برك نبغى كان شوية د نص. كولا انا مرا ونص وخمسة وخمسين وسبعين شوية الصرف. اي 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 لا لا نكون عارف شي ماضي النفس ني ترى مرا مرا قفلت مرا mais بصح النفس مازال تيغ شي طاح شي طاح. نجي ونشوفك كولا ام تكوني معايا كي تخطبني ام وعليا. إذا فضافو فوتي قلت لك ام وعليا بنت خالية. إذا فض انا اللي نخطبك انا اللي نجي. اخي اخي ماشي كيما ديال تخفض والي انا تصدق بعيد كميني حنايا اللي نجو. ناخذ تصاديق نكون نروح لك ميد نخضر نعرف كيما ديسنا تخضفض واعي وقية. ها كولا انا كيما طرس ارحب بصح انا شابه عليها. اي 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 الله يبارك. طرس ارحب لازم تديري ريجيم. كانت شابه، كانت رقيقه، بعد ثغيا ثقبها في ثيكل تي بورتون تغني يا قد تضاف شغل ما تخدمك الصوت يسك ما تغني كلي هذا لو سبور. كولا وانا شحال تحبيني زعما، انتيا دخلتي قلبي شمضويا و سي نهار نمزوارو مي كنزري غير روتين تدخلي القلب بسرعة. ما هو عندك السحر واقية صار السحور عاد نتقض كان تنتظر ما شكون تضدي ام والي مازال تبوي ركز الله الله سبع ديتي سبع تاع ام وعلي روتين فام كابيل. هاوي اتصل باتيسيري الحاصل من وين غرام الحواي مازال شو درنا من وين غرام الحواي من وين صنعت بطاطاتي غير تجد الصرفة وكم دا باتيسيت هي كذا تقبوير لازم ريجيم. معليش يا كولانتي تحطي ارم الحوال والصبار قولي راه تجي يرحم اللي خلقنا خليني ساكتة. انا شغل عندي عائلة ياكلو كامل. اين انا نكوك تنشكلي دسبويا نمد شوية ونخلي شوية لولادي. عندي 3 دراري، راجلي، انايا، حنايا 5 في الدار. en plus نمد شوية. شوف من بعد اش غادي يقولي، تقولي غير شوية يستقهواو الصباح العشية، العشية يعني الصباح. donc normal. moi aussi j'arrive. ثاني هاد روح روتين اش كغدا ويا غدا شكويا ما دا صار روتين تكمل الشكويا غدا ويا كاتي دينا ايه لي في l'amour les fous de l'amour كولا شي باس تيفا تكوني la série normalement لو سينارا نسنيت تيفا ناضي ام سي تيفا هاويت هاويت بدون تنزيت كي شغل كرافاش بولحيا زعما وين ما تفكر الزيت اسكواساكي الوغ سيك تحبط تسكوي اسكواساكي ولاش الزيت اسكواساكي تانا 85,000 ريتيا. تبيعي فتيا تزنزتي فتي تنزيت دا كرافاش بولحيا ولا انا خصك تبغى كاتي روتين تصلصة أبيت شكويا غا روتين مكينة ساوي غا غرم الحوايا كذا أفكارتي سميتو لوغ أنا زاوية الزيت. أي والله أثنت بويا الشكويا روتين تمونفوا la robe blanche. أها بقى كيم تسمغرض تسمغرض سميتو سقارن نبداو la robe blanche هو كيما روتين عرفت تمونيتيزي la chaîne نبدا la robe blanche تو نسوثر كان حوايجني في مشطح ما تسفقيا راه كاتي بزاف. هاني هم تقار اوكي تكشمات كاني ماني وذي باطي كولا اخاه يداو ضرهم بالحوال خاطر والله نجيب لك واش تحبي ماشي خسارة في كاتي ماشي خسارة في لما كاتي كولا ساعة يوث سنعت في 5 سنين غار سولاش جامع ويذ تقرعت قفوسيت ساعة يوث سنعت في 5 سنين ثغارت سولاش. صافي jamais بويا مديك تقرعت نعمي jamais تويت تقرعت في قفوسيس تندا كنت تقرعون الزيت هي ما تحبكش ياك متحملة راه روتين حتى دينا حتى كاتي حليل jamais ويا يعني لا سكوساكي بصح ولاش الزيت l'année passée الله يبارك تلا l'année passée تلا الزيت اسكوساكي سكوساكي شويه لا يعني en plus نكوني غارنا نبدا نغني قارني لا نكوني داكي سكوساكي وياش شويه كان سكتي تكتبش les commentaires ونسكت افكار كولا غمة اسكتي يرحم والديك ايد سنطاق مسدرة c'est normal دار دا ريبوندي روتينا تصوصا شوية تحقري كاتي ثروي ام واري ام تزهقي من سيا كاتي ثروي نورا صراحة تقلبو ذي تفوناس نغا نورا عندك كثلة تصف يا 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 تصف لا من نورا كولا والله حملاك ما طاس منك حملاك زرا كان غاياك شمعت كنسقى غاو فانا دايا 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 كاتي finalement تحملوا الغاشي خاص خاص بعدن فلاك خاص السنضارة صافي كنقارن محبة ذا سفل هذا روحا ليندا غداويغ اثاني هي اوي يزدا اوي يزدا تكسم سكت بغا يوذي وذي تفونست يا كولا ونحكي لك الحجرة تبكي هي نص القبايل كامل ديالها وكي تجي عندي تجيب العصير والبنان وشوية اشو اشو خصها les vitamines انا صعير l'anémie اوي تزيد يا جدك كيما دير علينا كنت مشحاح غير كنت مشحاح اش مثلا مثلا زيت الزيادة normalement تاع كتير في ياك ماشي تقرعنت انفس معليش والله كنت قريبة انا نمدلك انفك الزيت y a pas de problème كيما يخمي جاب كنفكع قاع كل جاب قاعة الزيت انا نقصر ولا تقصي كان يدم سكت بلا ما ترفيض ارواح مدفكه اثان مثقار نورا نورا يعني سكو عين والو مثقار رفويا راه مثقار كامل ديفكر يمكن متقرا يعني لو كان تقريب pas problème هذا مدفكه مدي الفرح هوك والله الفرح نورا تحلو بالبقرة ميرسي عمري ثاني مثقار merci. Moi aussi j'ai pas l'huile d'olive. ايه كميني غادي نسالك غادي l'avion نعم هكا كميني انت بعيدة بزاف هذا روتين إيه كنت قريبة من فك الزيت ماشي مشكل راه راه زعما غتشتكي فلس وذا البحر normal ماشي في الغار زعما غتشتكي فلس سلوى تشتكي وذا البحر normal تحضر على بوليس سنتيني غادي تبويا الزيت كولا تعرفي كلمة يا جدك ودني غاية جدك نكيني قران كواياكيا الصفجة ظهير هاي لا الصفجة غير والله ما الصفجة ترونكيل كمية الصفجة هي أخي هضرة سالحة ذي نهوى ذي الهضرة أنفكا معليش تقديم اثنا نبقى مثقامتك غا نغا لوغانيز مثقامتك غا فين لانياكيا أنفكا تقديم فين لاني باسي ماشي تقديم زعما فين لاني باسي مثقا مدفكا روتين هو موا با ميساج تروح دقيقة تيفابوري كاع روتين كاتي روتين طمعة كمال ديزاد سلام سلام juste une photo la photo la photo pas de problème نبدا نخدم كون في اثنين الزيت كويك نجمع نبدا ناوي نبدا نخدم la photo خمس د الكادر معنا خاطر عزيز الزيت الزمور tellement ذي الشوق خمس د الكادر وين تسكني كولا نسكن في تيزي وزو في اث دوالة قوث دوالة لوغانيز اهلا اخي كمال منور كمال الزول فلاون الزول يا سيما مرحبا مرحبا الغرنا روتين الزول mon frère سلمتك كمال شكون كمال الزول mon frère كمال لوغانيز مرحبا معروف راك شخصية معروفة je pense كمال شكرا اللي جيت اما لا مرحبا بك مرة اخرى puisque راهم كامل puisque حنا سنن كاك ذاكيا كاتي مرحبا كولا صبرينها المعصرة direct كي نروح نصور استي تفوطي استي تفوطي يا ناس تفوطي ما تدفع الزيت لا اخي تبتيين كمال ديزاد دقيقة ونرجع ان شاء الله شكرا على ميد ضلط فلنا روتين اختصة OK كمال donc كمال كمال donc شخصية معروفة جات عند كولا je pense كولا كمال ميس الجيران هي سيمين صغار كولا cuisine الصندوق الدوني كاتي ما كاتي مش كميك مشهور نكثر لوغانيز كيم بونسيك لوغانيز ناضي وهران حتى وهرانيت لا لوغانيز فغضي ما كتخاف ما عنديش الزيت نصدقولك شوية وندو الاجر راك نقارن نعشرو الزيت تاعنا نعشرو الزيت لنا كولا كمال ميت الجيران كولا انا طلبت من خويا كمال تجي يطلع لك الحفا ربي يحفظه شكرا صحيت لوغانيز لوغانيز انتي في ميزك منين ها الصومال زريغ non زريغ لوغانيز ça veut dire من وهران mais بصح est-ce que est-ce que زغرا puisque تهضر تقبايل mais بالك اصولك قبائليه وتصدق دي وهران خاطر عطاسين ساعة دي وهران يعني كي رحنا لوهران لقمة عايشة كنقارن كولا عندك زهر هذا كمال امبراطور يوتيوب في كل شيء ميرسي لوغانيس على فعل الخير شكرا بالك قلبي حنين ودرت الخير ربي يرجعولي ان شاء الله يا ربي لوغانيز كولا انا وهرانيه ومتزوجه لبجايه والله لو كان جيتي قريبه في غضيه مدينة غثيدت والله ما كنت نهضر هكا في غضيه لو كنت قريبه غير كامتي كان كنت الحاجة من شقا هكا كي نختار اقسم بالله هذا متي نشقا pas problème تقولي وكي متي نفكا normal خاطر كوني بلاد الزيتون كنقارن نسى الزيت ماشي الحاجة غادي نتساوي سيدري منا نسات كخام donc يلها surtout وين تيشتاقنا كيبغى تا كاكيا يلها تفكر. كولا احضري حفلاتي كمال يدعمك. سين غير justement كمي غاسقارغ سقارغ بوينت داير سخمع la clé. ايه سكما سقارغ بوينت je خطر jamais شما غورس نا jamais حضرا كيما voilà. كمال ديزيد مرحبا مرة أخرى، شكرا على كنقارن يميدك الشمضر عرغوري voilà يا سيامينك ربي يحفظك كامل. راح يرتفع البث مع البصمات، شكرا داير ارتفع، شكرا صحيت تصطص زغاش كيتفهموا التقبايل ولا نهدر ولا نسيي نهدر بالعربية. كولا كحلي كحلي على البصمات شكرا صحيت لغاني صحيت. روتين لك انا عملت اشتراك عندك كمان، شكرا. وانا تاني ندير لك اشتراك كي خاطر ما نعرفش نخرج ونرجع، كي نكمل الحفل ندخل عندك وندير اشتراك. صحيت تصطص نميرت merci beaucoup فا كامل vraiment un grand plaisir. merci كامل les hommes pas de quoi كاتي، شكرا والله صحيت فرحتوني اليوم بغي غير تستيرو حبيت تبكي والله العظيم فرحتوني، شكرا. ربحت على وجهك يا كاتي like like 168، شكرا نهار صحيت. كمال راهي مع السوايع سميت سوايع ما على باليش منين طاحت لي ولا بعثك ربي ولا ما لقيتش الكلمات. انت حبي كولا ومن عز ومعزتك غالية عندي، شكرا نهار صحيت تصدق ذينك في ووايا شحال راكي سوايع كولا؟ راني 3500 normalement 64، مازال غير شوية و مازال كاكي واحد 400 quelques heures، 400 وشي شحال. برافو كولا. كولا قولي له على مشكلتك ان شاء الله راه يسمع لي. انا خصتي شوية نسوايع باش نوصل. ماشي بزاف، ماشي بزاف. عندك 52، شوفي الفوق كولا. والله هادشي ريوان شغل فرحت من قلبي. صحيت ربي يخلي لك يخلي لك كذا يتسعير ان شاء الله. ان شاء الله 400 نعاونك فيها ماشي مشكل نرسلهم لك، شكرا والله حبيت نبكي خطا الحلم تاعي نوصل كيفاش نقولوا، خطا راني نتعب بزاف ونخدم من قلبي كنبقى نخدم سكويو. صحيت خويا كمال، شكرا ربي ينجحك، ربي يعطيلك كامل واش تتمنى. غير كي تفهم التقبايل خاطر ربي يوفقك ان شاء الله كيما عاونتني ان شاء الله يا ربي يجيب لك كل الخير اللي تتمناه ان شاء الله. راح يزيد لك 400 ساعة عمري كولا. كاتي انتي ربح، انتي وجه الخير يا كاتي، اقسم بالله وجه الخير. شكرا صحيتو يا تصطص السيد درتو الخير، خمم الخير ضم قران صحيتو تصطص. اي merci aussi et merci aussi pour ma chérie لغانيس. صح والله إيه كتضرب سوا سوا كان. شكرا خلاص سوايع كاملين ان شاء الله نرسم لهم لك، تستاهلي وهم راكي بنت بلاد. شكرا صحيت اخويا كمال، شكرا كاتي. صحيت كامل اللي زم ربي يحفظك على وقفتك، شكرا. تفدمك يجي ودينا غ وندير زري غير الفرحة غاساكي الفرحة كيس فرح نساكي ذا القرآن زري غير الفرحة دنسلكو يغيد الخير في الليل. كمال j'ai plus de mots même لك même لك ندو في غالي مو اقسم بالله ما في غد لي مو ازدينير يصفرح يطس ان شاء الله هي في الفرح زري غير ذا القرآن زري غير كولا 87 bravo ma chérie 105 اسمي كاتي روتين. شكرا. دوك يعقي هو اللي غهضر normal paniquer. واش بصحتك صحيت نورا صحيت تصطص كاتي روتين toi aussi on va t'aider ان شاء الله. صحيت والله même انت تميريتي sincèrement والله تميريتي تستاهل. صحيت parce que t'es très gentil. إيه النية تربح كنقارن النية تربح. خويا كمال اين دنيا غذروس غير لا تفهم القبايلية باش t'exprimer bien. واش نقول لك قليل قليل في حقك. بالك ولا تعرسني نبعث لك citerne والله ني غنفيد سكوي واه ني غام يكون الا ونو ما تنشقا غام تنشقا pas problème. والله سكوي وبدني غامي تنشقا نهضر بعفوية كنقارن. mais لو ما تنشقا pas problème من شقا ماشي يوث ماشي سنة. ادعي لي حاجة كولا ربي يحقق خير منك تكفينا. زري رامي في ربي كل خير من الدونيت رامي في ربي كاين تتمناو ان شاء الله يا ربي نكتب غير تفض غرس ان شاء الله عنده ديال تفض يمعاون نزداد voilà وتفضك وين تبغى. كمال شكرا moi aussi. كوكا كوكا انا اسمي سوسو. moi aussi huile d'olive par message non ماشي par message نبعث لك. لو كان يجي واحد من تاعنا كان الجهه ياكيا نبعث لك pas problème روتين ماشي دايق لاني رانا ان شاء الله تعزيز تجمعين تجمعين وكل ان شاء الله وكذا كي كويتي تنزيهن اتحزموا كما ونسي الدعوات ان شاء الله. وين تروحوا تلقاو الخير ان شاء الله، تلقاو غير الحاجات المليحه في حياتكم كيما فرحتوني ربي فرحكم ان شاء الله. والله نخدم من قلبي donc راح يوي ان شاء الله عزيز تجمعين. ها كولا درنا لك surprise بمناسبة عيد الحب ماشي غير surprise اقسم بالله اجمل و صغيرة parce que خاطر اسبويا كاع الخدمة ياكا خدمة خدمة تسكوي بدا نحمية donc فغي غاضوضا باش كان تبروفيغ تبروفيغ بليك الزمالة غاد prouver بليك هذا ال but ينو الهدف ينو voilà. mais cadeau ياكي ذا cadeau يكي هانوك يتفاغ في دونيتي او نديني ثاني مير تنقرات صحيت تص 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 هذا. انا في العمل اسمحوا لي مرة نضرب طلة. ربي يوفقك خويا ربي يخليك ان شاء الله. صحيت تص تص ان شاء الله هاكولا ان شاء الله. bon courage كمال et encore une fois très fière de toi والله fière خاطر قليلي تك العباد ماكيا يكشمت كان يخدمي المعجزة خدمي un cadeau زري غالا. شكرا صحيت الطز. روحني يهضر روحني روحي كلش. الحمد لله كيف فرحتي كولا ولقيتكم بخير يا رب ربي يدومها عليكم. نقول ملاك طلي ما كثير يرسل خمتي شوف غير سبحان الله سبحان الله سبحان الله، اقسم بالله كي شغل معجزة صارت معايا اليوم، كي شغل زري غير نمشي بغي غاد هضرة، نمشي بغي غاد اكسبريمي. كي شغل ملايكة ملائكة طاحت عليا. الحمد لله الحمد لله يا ربي. روتين ان شاء الله كلها كمال ربي يحفظك toujours صاحب واجب. اين درني غدرس. bye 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 رغانيز، ما تخلينيش دخلي لقناتي وشوف وزوريني، والله العظيم القعدة معاكم كنا ديني غير ميدونا ما الرحمة. voilà t'es émue كولا et moi très émue plus toi je t'aime ma chérie vraiment. ماشي كان émue زعما غير مشاو نتفاهم على المشاعر كينا les sentiments كي طفال قفرة شغل يفني غير ما jamais jamais ça une surprise هكاكيا وفني غير كيف لا سما. اقسم بالله كشما سنياتي كشما سنياتي وفير دين surprise ما شاء الله. شكرا صحيتو يا طس. نرسلها على هذا البث غدوة بغانيز يرجع من المراجعة نصحة واش تبقى الساعة. صحيت خويا كمال، صحيت ربي يفرحك، ربي يخلي لك واش عندك، ربي زغير قدني قليل في حقك. شكرا كمال. سميت سلام سلام خويا كمال، شكرا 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 شكرا. voilà bye كمال et سوسو. merci les anges. الله الله هذا les anges اقسم بالله هذا الملائكة. لا ما صغير ترينيا. OK كيف نعرفك عند الكلمة لوغانيز من عمد ماشي الزيت ظن تجرب ضيتك ندير الزيت. اقسم بالله ما حاجة غير الزيت، تستاهلي كل خير، تستاهلي كلش. روتين برافو كولا. شكرا كولا. غدوة يدخلوا لك سوايع على هذا ال live ولا ما تفهمي اي حاجة نعاونك. OK d'accord، ما حوايج على حاجة كي وقع ذي الحاجة وندينيغ ما وندينيغ والله العظيم. إف كوني دار دي السوايع تقولي كون حواجه بالك خدمة الحاجة تشجع كوني ضروري. الحمد لله هاد قاعد toujours قاعد الحمد لله. donc الحمد لله. روتين je vais aller faire la prière après ان شاء الله. ان شاء الله روتين ربي يتقبل. ما تكتبيش دوك، ما تبكيش دوك. شكون يبعث لي la pâtisserie تاع الخطوبة؟ نبعث لك ماشي مشكل. اي اي نقصر كولا على الزيت اصلا ما نحبوش. لا لا والله normal لوغانيز راني نهضر نيختي تسنياتي normal والله من قلبك نقارن. مع السلامة. روح دي هنا، روح ان شاء الله كل خطوة كل تردست كل تردست عاد ما قرضيني هديك تاع لوغانيز ان شاء الله يا ربي. ميرسي يا كاتيا toi aussi. الحمد لله كولا الناس طيبة اللي طيبون والله. الحمد مس je reviens ان شاء الله. روتي شحال وقت ال live هذا؟ كل لحق الساعة ولا مازال؟ يدي باسيون كاتيا هنا 1h34. donc لازم نحبس ولا كيفاش؟ بلا نروحو نصلو الى تقدري مع العشية ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي ونديني ثاني مير تنقرات صحيت طس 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 طس. هذا حد تلو وحدي. voilà هذا حد تلو وحدي ونديني ثاني مير تنقرات. ارثم ديت ان شاء الله نجاكم ديال هنا الخير. bye bye.